يبغى غادي يدو ديال الخيط نسن الناس نكيني لو سول ريفيرونس نو لابيل دو 1 نوفمبر اللي يقول باللي الدوله الجزائريه ديمقراطيه واجتماعيه تحت المبادئ الاسلاميه. المهم كان هذه الدرجه ديال البروبليم سي كو ميم القبايل لنكرا القبايل ورسلنا لي الديسكور سادير تاناليزينا لي الديسكور. المهم كان الفي دو بروي الى دو موند اوتور دو لوي سي لي في دوموند تدون تعكضن مي جامي سني ديسكور بير ودينا لك انا شتا إن ديوث تمثلت طري غراف امباردونابل. نورمالمون دينا غادي تواخزن ديفينيتيفمون بوليتيكمون هضرها فيزيكمون بوليتيكمون غادي لي فيني بوليتيكمون. اسمي ديالنا غادي داوي تنتيزي وزو إن بلي نتا لو سول درابو اوكال الكروا سي درابو الجيريان صافدير البولي نيي لو درابو امازيا. داير اسكو يون واس تزرام كريم طابو يدم النيا مازيا اسكو زرام يون واس اسكو vous savez بلي كي interdit à son entourage ويدي قلاني دس يقراسن جامي تدمم النيا مازيا اسكو زرام يشتكي il ne reconnaît pas نتا il ne reconnaît pas النيا مازيا il ne reconnaît pas النيا مازيا il s'interdit d'abord lui-même هذه يدم النيا مازيغ il interdit son entourage يدم النيا مازيغ. اسكو الزرامه بعد كوسان كريم طابو يدم النيا مازيغ جامي de la vie il l'a dit l'université تيزي وزو يدم النيا الجزائري الناس لو سول درابو فاشو ومنا ذا النيا كجزائري صافي دير ولاش النيا مازيغ. لابيل دو 1 نوفمبر يتسمى لابيل دو 1 نوفمبر كي تنابال لا غير ني با ان بروجي مي ويتسمى راس في الكونغري دو لا صومال ويتسمى راس الكونغري دي وين في مونات يتمرت الجزائر ويتسمى راسو بروجي يديوي الكونغري دو لا صومال ويتسمى راه الدرابو امازيغ سوا النيا مازيغ ويتسمى راه جامي تيدم وجامي تيدم جامي تيدم. سي بوسيبل نقلب بلي سي ان فاشيست باسكو هو كان غيطفى غيمحو وغير 40 في القرن هذا الفير تيس ثلاثه السنين دي قوي سداوي تنتيزي وزو لا فيديو ثلا زعما ما كنزرمش جو بو ميم لا بارطاجي يا اوكان بروبليم. ان بلي يفذي فرحات يفذي ماس فرحات مي نتا يتمنى الابد ديال الزيطوط يبدو كل الناس دهينا موفمون رشاد الموفمون اسلاميست لي تيروريست يتمنى ليسن مسيو بورنو ذا بدا كل الناس مي فرحات يقوثنا في ثمور في الجزائر دابور يون اللوان يقوثنا في تيكي وين ساكن قاعد يثمور ودي برواقيه وتسعدى الحبس اما نسا اما طاس يرقز نسلاوين يسعدى دي ثمورتي يسعدى الحفظ دي ثمورتينا باش كنا يون طابو دي زمان الضيق موشلس هذه ريث ماس فرحات ذيريث ماس فرحات معني ذيريث il faut l'abolir il faut l'assassiner pourquoi pas parce que c'est l'appel qu'il a fait dernièrement à Dodar Horace c'est un appel à l'assassinat. مي دهينا زيطوط اما ديزاد دركاز العالي داير زران بلوس انا كيبي تشوفها بلاصه زعما مون نضاري وراه غادي يبان مليح اسكو مون نضاري كونتر رسلنا ماشي كونتر رسل كونتر رسلنا ماشي كونتر رسل سي با سا جوجي مي il était le premier à les défendre publiquement. زران بلي زران كاينين 3 فيديو سناف ذي لي ميديا تايض هكا يون تي بوبليمي تي فيلمين. Ça veut dire que vous êtes dans l'idée, à chaque fois des armes médiévales de Zeta, c'est dans le même sujet. Le sujet, le soutien à Zetot, de Hina, MLDZ. Ok, le sujet. Ce type, d'abord, il a signé un accord de rachat. Il est le seul qui ne l'a pas nié. Ça veut dire qu'il dit l'accord de rachat au début du mouvement. قبل الموفمون بالك واش فيها راه مليح ولا غادا نعاود لا ميموار واش في غير ميم قبل الموفمون نغز فيه الموفمون تقول سانسي مزوره يسني لاكورد رشاد ماشي وحدس كون ديني غاسا ويديك سنيا يتسن يسني يسن طابو كريم طابو يسني يسن محسن بالعباس اللرسيدي يسني يسن زبيدة عسول يسني يسن سفيان جلالي ترقوا البروفوار يبغى ما ديكش ندير لي زيليكسيون وطاسيك سينياليسن بوشاشي سينيالوك يدسنوك سينيالوك راشد باسكو دي الاولني البروبليم اون دينيوث نتمثال القبائل في قبائليين ويدي زرنا الاولانكي وكونوي كي ثورا مسلاين كحمل مسلاين قبائلي سوتات مسلاين سوتات مسلاين في مرت القبائل والسلامه
ويد سعني مدوك نلسن وفهمنا ويد فهمنا راه ميم سي يبارطاج لو ميم ديال كو موا لا دوبل ريبتور اصلا نصبطو تيكتي وين هضراك. البروبليم سي كو ديال الاولني ils ont tous nié او كنا ناك سميت دفع الاخبار كاين دخل مع لا فيديو بارطاجيها اون دو سنه كي تقولنا والثاني دي مارس تخدمها هضره داف لاليونس كي ديمقراط اسلاميست نراشد خدمت والثاني مزوره ذي مارس تخدم على فيديو كاين ذا جي دينونسي جي با دوني دو نو باسكو كيديروا نتخمم باللي لا فامي ديموكراتيك مزيف ما الا كاين دراري غزال المخزن كاينين باسكو قلنا كدا غورفي جالسنا في باتيمون باتيمون تبدل كني الا قلنا البوفوار من السيستيم كي باتيمون لي اسلاميست مي نكوني في الماس لي ديموقراطيين نكوني تاكم